مساء عليكم. لاباس؟ بارك الله داركم اخوتي، نتمنى تكونوا ملاح. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي يكون as a title baby. What are you creating baby? C'est quoi la créatine? La créatine ماشي الكيراتين وماشي الكارنيتين. الكرياتين الدراري اللي بزاف تاع الناس كيهضروا عليها وبزاف تاع الناس كيقولوا عليها واحد الاشاعات خطيره جدا، بحال ان الكرياتين كتفرقع الكلاوي، الكرياتين كتطرطق الكبده، الكرياتين كدير سرطان الثدي، الكرياتين واحد صاحبي كلاها طاحوا له الودنين. ولا الكرياتين انا كنت ناكلها، راه ما كديرش كاع هادشي. الكرياتين كتضعف. الصراحه المغاربه كيهبلوا اخوتي، كاع طبا وكاع دي كوتش وكلشي كيفهم، كلشي كيفهم في كاع الحوايج. فيك سخانه كتلقى جار كيقول لك راه فيك كرياتين، ما كتقتل، ما كتفرقع، ما كتجيب السخانه، ما كتجيب. الكرياتين كدير الحلاقم. وراه الدراري حنا عارفين بيناتنا الدراري، حنا الحديديه اللي كندرينيو، الا قلت لشي واحد راه غادي نمشي نشري كرياتين غادي يقول لك ما تاكلش الكرياتين. علاش؟ لخاطر كضرب الدوباج. على الكرياتين بغي فمو باش نطلعوا هاد الاشاعات من راسك، خاطر كاع الناس كتبغي تهضر على الكرياتين، كيبغيو يهضروا على المكملات. راه بنادم كتهضر معاه كيقول لك انت كتضرب. واش كنضرب المكمل الغذائي. واش هو المكمل الغذائي؟ وراه دوباج. راه اون فوا غتحبسو راه غطيح، راه غيمشيو للكلاوي، غيخرجوا لك بزازل. الدراري سمحوا لي، شاك فوا كنقطع ونكوبي باسكو راني نصور في الكراج. شاك فوا كيفوت بان لا موطو، يفوت بان مع صاحبتو، يفوت لعنة الله وعليكم. Vraiment. Créatine, ça n'a rien à voir avec ce que vous pensez. La créatine, c'est un acide aminé حمض. داكوغ، حمض كيما تكلمنا على البي سي ا. الكرياتين هو نوع من الاحماض الامينيه نون اسونسيال، يعني لو كور ديالنا كيفرزها في الكلاوي، في الكبده، في البنكرياس، في بزاف تاع لي زورغان. وكاينه في الاغذيه، كاينه في اللحم، كاينه في السمك، كاينه في كنلقاوها غير شنو هي هاولا اللي يولي في هاولا اللي يفتاو. وزاو شباب في الخوت. سمح لي اخوتي، جو في كوبي سيت بارتي بي جو ريفيان. داكوغ. كنت نقول للخوت كنلقاوها في اللحم، وغير شنو هي اللحم. خصك تاكل 1 كيلو تاع اللحم، 1 كيلو تاع اللحم 80 درهم باش تاخذ 4 غرام 5 غرام دو كرياتين. والمشكله كتكون في اللحم اللي كيكون خضر. دونك حنا ما غاديش ناكلو اللحم خضر، غادي طيبو. ملي كطيبو لا كونتيتي تاع لا كرياتين كتهبط معاه، كتولي 3.5 4 غرام. داكوغ. راه كتبلوكا. كليت البارح في الليل واحد 2 سكوب تاع الكرياتين وهي راه كتبلوكي العنق. الكرياتين اخوتي سي ان اسيد اميني نون اسونسيال كيفرزو الكور ديالنا. الناس اللي خصهم ياخذوا الكرياتين هما واحد النوع ديال الناس كيبغيو الجهد في لاصال، لونديرونس، كون ابيل لونديرونس. داكوغ. باغ اكزومبل انا كنتريني ميسكولاسيون وما عنديش لونديرونس، كنتريني 30 حتى 40 دقيقه ما كاملاش، كنعيا، ما كنقدرش ندفع لا شارج في البيك، في لي زيبول، ما كنقدرش. دونك موا جو سوي فيبل. دونك جو برون لا كرياتين تعطيني لونديرونس اي جو برون افيك ال لا بي سي ا. تكلمنا ديجا عليها في سيجي الفيديو غتلقاوها هنايا، تكلمنا على بي سي ا. دونك هاد لا بي سي ا وهاد لا كرياتين كيمدوا الجسم بالطاقه كما قلنا. سيرتو لا كرياتين كتعطيك لونديرونس في وسط لاصال. لا كرياتين اخوتي ماشي نتاع التنشاف، او كونترير. لا كرياتين كتاخد في الوقت نتاع لا بريز دو ماس. الانسان ملي كيكون يعمر، داكوغ، كيكون في لاصال، كيكون في واحد لا بيريود تاع انه يعمر يماسي، يقدر ياخد لا كرياتين. كياخدها لان هي كدير سكون ابل لا ريتونسيون دو، الماء في الموسكل، ماشي تحت الجلده نتاع الموسكل ولا تحت الجلده ديال مانيش عارف سي با. الماء في الموسكل اي سا سي بيان. ملي يكون عندك الماء في الموسكل يكون الموسكل تاعك ماسي، كيبان كبير، باش تقدر نتايا في لا بيريود تاع لا سيش تنشف من الماء وتخلي غير لو موسكل سيك. داكوغ. دابا نتكلموا على الدوزاج. الدوزاج شحال ناخذ؟ الدوزاج كاين اللي كيقول لك خذ نص كيلو قبل ما تنعس، 250 غرام من تفيق باش تطرطق كلاويك نتايا. راه الكرياتين كتفرزها الكلاوي، كتفرزها الكبده، كيفرزها القلب. لا سمحوا لي، القلب ما كيفرزهاش، كيفرزها الجهاز التناسلي ما كيفرزهاش. كيفرزها الكلاوي، البنكرياس والكبده بواحد لا كونتيتي قليله. يعني انت ولا انت الا كليت 3 غرام في النهار راه سي لارجومون سوفيزون بور توا.
في الدوزاج كيقول لك كل 20 غرام، كل 10 غرام، كل 5 غرام راه غادي تقتلك، راه غادي راه واحد كلاها مشى للسبيطار. هادو اشاعات الدراري. الدوزاج بالنسبه لي غادي نعطيكم احسن دوزاج اللي انا تبعته والجروب ديالنا. من تكون في لابيريود تاع لاماس غادي تاخذ 1 غرام في الليل وتنعس وتشرب الماء. كنتكلمكمش على رمضان، كنتكلمكم برا على رمضان. وغتنعس غد لي غتفيق، غتاخذ الفطور تاعك نورمال، غتاخذ لي روبا تاعك نورمال، غتاخذ ان دوزيام غرام في وسط لاصال تاع لونطرينمون، سا نو في 2 غرام. والغرام الثالث غتخليه مور ما تخرج لونطرينمون. مثلا لونطرينمون تاعك غتاخذ الغرام الثالث، دونك صافي 3 غرام غتقسمهم قبل لاصال، في وسط لاصال، مور لاصال. اسكو سي كومبري؟ ثانك يو، سي كومبري. واحد الحاجه السي محمد بغيت نسولك عليها. نعم تفضل. نعم اسيدي سولني اش بيتي. الناس اللي ما كترينيش واش يمكن تاخذ الكرياتين ولا لا؟ الناس اللي ما كترينيش ما عندها ما دير بالكرياتين، باسكو ديجا كيما قلت لكم لو كور ديالنا مو جو سوي ان فرونسي، جو بار فرونسي موا. لو كور ديالنا كيفرز واحد النسبه تاع الكرياتين يوميا، كتفرزوها الكلاوي والكبده والبنكرياس وما الى اخره. دونك الناس اللي ما كترينيش الا خدات ديجا الكرياتين غادي يكون عندها فائض نتاع الكرياتين في لوكور تاعها، وهو ما كيتريني ما كيدير حتى شي حاجه. دونك انولي. الناس اللي كتريني يمكن لها تاخذ الكرياتين بزاف تاع لي ريزون كاينين، منها كيعطيها لونديرونس في وسط لاصال، ثانيا كيعطيها واحد لا فورس سا ريفيان او ميم بور لونديرونس. الناس اللي ما كيقدوش يدفعوا لا شارج، عندهم ان فيبل un taux faible pour l'énergie, tout ça, les fibres musculaires, ça aide beaucoup à construire les fibres musculaires, les tissus musculaires, l'alliaf l'adaliya, ça aide beaucoup à donner كتلة عضلية هائلة. سي محمد بغينا نسولوك عافاك واش هي الوقيته الزينه في السنه باش الانسان ياخذ لا كرياتين؟ الوقيته الزينه سي محمد باش الانسان ياخذ الكرياتين بالنسبه لي انايا كنصيحه ليا نعطيها لك في شهر 11 واحد باش تبدا تماصي، باسكو شحال ما كانت الدعوه بارده شحال ما كان الانسان قاد يماصي. خويا محمد حنا فهمنا الله يخليك، بلا ما تدخل في ديتاي بزاف. شكرا بزاف خويا محمد، شكرا بزاف، مرحبا. دونك واحد الحاجه خوتي نسينا ما نقولوهاش على الكرياتين من كيصلح اكزاكتومون، هو كيصلح في تخزين الجليكوجين. الجليكوجين كما كتعرفوا كاملين بكم الحديديات هو الوقود ديال هذا رقيب. الكرياتين مسؤول على تخزين الجليكوجين في الكور، مما يؤدي الى ملي كتكون في لاصال كيعطيك واحد لونفي، واحد الطاقه خارقه انك تريني واحد لا شارج تري لورد، 80 90 كيلو 130 كيلو كتهزها بحال اللي راك هاز 60 كيلو 70 كيلو. دونك ما كتحس بالفرق، كتكون ديجا مضوبي كما كيقولوا شي وحدين. هاد السؤال بغيت نجاوب عليه. C'est quoi the best creatine that I must choose? C'est quoi la meilleure créatine pour moi de choisir? واش هي الكرياتين الزينه اللي خصني نختار انايا؟ moi je choisis toujours la créatine monohydrate. C'est la meilleure que je puisse trouver. Il y en a beaucoup dans les marchés, créatine phosphate, créatine monophosphate, créatine oclélique, éplylique, pixylique, pectitique, boum. Il y en a beaucoup. Mais pour moi, انا كنختار la créatine monohydrate. Je prends mon dosage à 3 grammes par jour. 1 gramme avant la salle, 1 gramme dans la salle et 1 gramme après la salle. Pour moi, ça m'aide beaucoup à construire ma masse musculaire. Je prends, avec la créatine, je prends beaucoup, plutôt je consomme et je bois beaucoup d'eau. كنشرب الماء بزاف، كنت كنشرب في العاده 4 لتر ونص 5 لتر، ملي كنا ناخذ لا كرياتين كتطلع حتى 6 لتر ونص حتى 7. اي وي لا كرياتين خوتي خذوا معاها الماء بزاف، باسكو ديجا هي كتخلي الكلاوي انهم يخدموا، كتخلي لو كور كامل انه يخدم. دونك ليك الناس اللي كتاخذ لا كرياتين في المشتى خذوا لا الماء بزاف، شربوا الماء بزاف. ما تقولوش راه المشتى مانيش عطشان سي بون ما نشربش. واخا ما تكونش عطشان اخويا ولا اختي، شرب واحد 300 مليلتر تاع الماء ولا 300 سنتيلتر، شرب واحد نص لتر. الماء راه بزاف، ديجا حنا دوينا عليه واحد لا فيديو راه هنايا كان مع الوالد ديالي، تفرجوا الفيديو هذيك تفرجوها وغتشوفوا فيه. اخوت قربنا الحلقه تاعنا تكمل، نتمنى نكون فتكم سي كوا لا كرياتين. سي vous avez des questions, si vous avez quoi que ce soit, je suis là, n'hésitez pas الدراري، je suis là pour vous. انا هنا باش نلبي الطلبات تاعكم، لي سيجي ديالكم اللي حبيتو حطوهم في كومونتير وانا غنتكلم عليهم ان شاء الله. وشكرا بزاف اخوتي للدعم تاعكم، شكرا بزاف لي كليك لي جيم ديالكم. جو زيم 3 الدراري،
Je vous aime trop et je fais ça grâce à vous. Merci beaucoup de chapeau, baby. Thank you. Eh, n'oublie pas خوتي. الناس اللي في تنبذة محمد ويجيو يلتحقوا بنا هنا فايد فير بيبي. داكوغ؟ راه تحت ما جيتوش راكو دابا 15 واحد اصاحبي. ويلي حشومه واجيو تابوناو معنا.